أنني أعجب من جنرالات سمان قصار لا يقدرون على الهرولة ويقودون شعبا بكامله. أجرت فرنسا أول تجربة نووية لها في الجزائر في صحراء رقان أو رقان. أتسمع عبد السلام؟ ماذا وضعوا في مكان تفجير القنبلة النووية؟ أجساد مجاهدين جزائريين، قوم في مركز الانفجار، وقوم على بعد 100 متر من مركز الانفجار، وقوم على بعد 200 متر لدراسة تأثير القنبلة النووية على الأجساد البشرية. وكانت نماذج الدراسة مجاهدون جزائريون. لما أذهب بعيدا وأنا الذي عشت في خضم الألم؟ والدي رحمة الله عليه علي أبو زكريا، وهو من رواد الثورة الجزائرية ضد الاستعمار الفرنسي، كانوا يقطعون فخده ويعبئون الفخده الجرح بالملح ويربطونه، فكان يموت ولا يستطيع أن يحك الجرح. خالي محمود رحمة الله عليه وضعوا صخرة في بطنه ورموه إلى البحر. والدتي ضربوا جمجمتها بكعب بندقية، جنرال بيجار الذي قاد الجيش الفرنسي في الجزائر العاصمة. السيدة زليخة رضوان الله عليها وضعوها في طائرة مروحية ورموها من علن. ملايين الشهداء. العربي تبسي هذا الذي يسمى الثائر القرآني الذي كان يدرس القرآن في تبسة، يقال في الجزائر اليوم الشهيد الوحيد الذي لا قبر له. تعرف لماذا؟ لأنهم أذابوه بالسائل الذي يبيد اللحوم ويدكدك العظام، رموه في برميل فذاب لحمه وتدكدك شحمه وذاب عظمه من جراء هذا السائل. هذه فرنسا التي تتحدث عن حرية التعبير. جون بول سارتر زعيم الوجودية الفرنسية في كتابه عارنا في الجزائر يقول حضارتنا حضارة العار. فلا داعي أن يتغنوا. محمد لم يقتل أحدا، روح فداه لم يؤذي أحدا. كان المولى عز وجل يبعث إليه جبرائيل يا محمد مرني أن أطبق عليكم الأخشبين، فيقول لا يا رب، اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون. كم عدد الذين قتلوا في غزوات الرسول؟ كما 600 شخصا من الطرفين من المشركين والمسلمين على امتداد غزوات الرسول باعتراف فولتير. بالمناسبة فولتير منصف فرنسي وضع مسرحية كبيرة عن رسول الله ضد رسول الله سماها التعصب ومحمد. بعد سنوات قرأ الإسلام فكتب كتابا عملاقا بعنوان سيرة النبي محمد، وقال فيه إني أظن أن محمد واحد من العباقرة الذين غيروا مجرى التاريخ. الرسول صلى الله عليه وآله وسلم لم يقتل 10 ملايين جزائري. الرسول لم يبد الهنود في حرب فرنسا ضد الهنود الصينيين، معركة ديان بيان فو، قتلوا مئات الآلاف حرقا. محمد صلى الله عليه وآله وسلم لم يقطع الرؤوس كما فعلت فرنسا في الجماجم. إلى يومنا هذا استرجعنا 40 جمجمة فقط. لدينا في متاحف فرنسا 50,000 جمجمة، وهي لمجاهدين جزائريين قتلتهم فرنسا، وأخذ جماجم المجاهدين ويرفضون إعادتها. وقبل أيام وفد جزائري طالب ماكرون بإرجاع الأرشيف الثقافي والفكري للأمة الجزائرية. هذا الأرشيف الذي فيه تاريخ الجزائر من أولها إلى آخرها، من عهد الرومان والوندال إلى الموحدين والأدارسة ودولة أبي عبيد الله، رفضوا أن يرجعوا ما سرقوه. نحن أمام لصوص يتحدون طاهرا، نحن أمام قطاع طرق يتحدون من كانت الرحمة عنوانه، من كانت حركة السلام ديدنه. للأسف الشديد حديثهم عن رسول الله لا يهين رسول الله، إنما يهينهم. وأنا أريد أن أقول لماكرون: من أنقذ فرنسا لما كانت تحارب الألمان؟
أليس الجنود المغاربة من الجزائر وتونس وموريتانيا والمغرب أليس هم من شارك الفرنسيين في معركتهم ضد الألمان باعتراف شارل ديغول في كتابه الأمل لسبوار؟ من سبب المجد التقني والصناعي لفرنسا؟ من أسس شركة رونو وبوجو غير الجزائريين والتوانسة؟ من أهدى فرنسا كأس العالم؟ ليس زين الدين زيدان واللاعبون المسلمون؟ انظر إلى السينما الفرنسية، إيزابيل إيجاني من تكون؟ مسلمة جزائرية التي هي أيقونة التمثيل الدرامي الفرنسي. المسلمون أهدوكم وردة فأهديتموهم سيفا وطعنتموهم بخنجر في رسول الله. المسلمون أهدوكم فكرا وأنتم أهديتموهم تقتيلا بالقنابل النووية. رسول الله أرفع، رسول الله ليس يحيى أبو زكريا من يدافع عنه. ومن أنا بحضرة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ من أنا بحضرة رسول المولى عز وجل أثنى عليه وإنك لعلى خلق عظيم، ما قالها لنبي قط، ما قالها لرسول قط. في القرآن الكريم يا نوح يا إبراهيم يا موسى يا عيسى يا يونس، لكن عندما يصل إلى رسول الله يا أيها الرسول، احترام رباني كبير مع رسول الله. يا أيها النبي، عيب على من يدعي حوار الحضارات وحوار الثقافات. تأتي أنت وترسم رسولي أنا على شكل إنسان ورأسه رأس قنبلة. متى دعا الرسول إلى تفجير؟ متى دعا إلى قتل؟ كان أصحابه يقولون له يا محمد أتقوم ليهودي في جنازة يهودي؟ فيقول إنه نفس، إنها روح. هذا الإنسان الذي جاء بالرحمة ولم يأتي بالذبح. إذا وقع انحراف في مسارنا الفكري، إذا كانت هنالك ممارسات نسبت إلى المسلمين، لما نحن لا نقول الإرهاب المسيحي؟ هتلر قتل 70 مليون في الحرب الكونية الثانية، وهم أساس الإرهاب ومنبعه يعني. وأمريكا قتلت في مدينة واحدة في ناغازاكي وفي هيروشيما 600 ألف. هل نقول الإرهاب المسيحي؟ بل هل نقول الإرهاب اليهودي؟ نحن نحترم الأديان. من علمنا ذلك؟ محمد دعانا إلى احترام عيسى وموسى وذا الكفل والإصباط ويونس. محمد الذي أدبنا فأحسن تأديبنا. محمد الذي عرفنا الله وما أدراك ما الله. نصدق الأنبياء بينما هم لا يصدقون. أين كنتم أنتم؟ بل يحرفون الأنبياء. لكن يا أخي عبد السلام، عندما كنا أمة، عندما كانت أهدافنا واحدة، وعندما كان مشروعنا واحد، وعندما كان محمد يقودنا، كنا نعلم الفرنج كيف يستحمون. شارلمان عندما اكتشف الاستحمام تعجب، قال يا ويحي يوجد شيء هكذا في الدنيا؟ كانوا يبيتون أنجاسا ويستيقظون أنجاسا. أقروا وارفعوا القبعة لرسول الله وبإذنه تعالى. دعنا ختاما، أنا أعلم أنني أطلت عليك، دعوة لمسلمي فرنسا ومسلمي الغرب، وأنا أقول هذا مؤشر لمرحلة عسيرة، مرحلة عسيرة مقبلة. لا تطعنوا أحدا، لا تؤذوا أحدا، لا تقتلوا أحدا، لا تفجروا هنا وهناك. أنا أعرف غيرتكم على رسول الله وحبكم، ورسول الله يحب، هو المعشوق الأبدي والسرمدي. قدموا الإسلام بالفكر، بالثقافة، بالجدل، وصدقني كما قدمه رسول الله. أحسنت. وما كما قدمه الله بصورته وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.